السلام عليكم ومرحبا بكم خياتي، ان شاء الله قاعد تكونوا بخير. ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، وصلوا على سيد الخلق عليه افضل الصلاة والسلام. وجبت لكم فيديو تاع وقت وتحضيرات الدخول المدرسي، ربي يوفق كامل وليداتنا. اليوم كنت درت لكم جولة من بازار تاج، كان حط الادوات المدرسية باسعار خيالية، يعني انا جاوني les prix ما شاء الله. وانتم ماذا بيا في التعليقات تقولونا. بالنسبة لبازار تاج هذا راه متواجد في وهران، يعني هنايا انا ماني ندير له لا publicité لا والو، شفت les modèles حبيت نشارك مع خياتي. ما تنساوش تشجعوني وتخلوا لي في التعليقات هكا باش كل يوم نجيب لكم حاجة جديدة. اول حاجة البنات هنا كيما راكم تشوفوا، يعني رايحة ندير لكم كاع واش راه حاط حوايج ب les prix ما شاء الله، كيما هاد القريصات والخشيبات هادو اللي جايين في ال sachet راه السعر تاعهم 4000، يعني 4000 لل sachet. هنا بالنسبة لتاع الابتدائي يحتاجوهم. كاين هذوك اللي راهم جايين في les boîtes، يعني القريصات والخشيبات في les boîtes السعر تاعهم 20000. les scotch كاع هادو les modèles السعر تاعهم 3000. كاين هذا اللي فيه الديكور وهذاك ال simple. كاين ثاني هنا المقص، يعني كاين بزاف انواع، كاين من 7000 حتى ل 15000، تاع 15000 يعني جاي هكا فيه dessin. وكاين هذوك ال simple 7000. هنا كاين les sacs à dos، شوفوا les sacs à dos كاين تاع la crèche، تاع ال primaire، تاع ال CEM وتاع ال lycée. كيما هذو presque كاع تاع primaire، سنة اولى سنة ثانية. هنا راني نوريكم في les modèles، كاين ال bleu كاين ال rose و les prix كيما راكم تشوفوا، يعني كل موديل وال prix تاعو. bien sûr البنات كي تصيبوا حاجة غالية اعرفوا باللي رايحة تكون solide، مش كيما تاع 50 و40، كاين عنده حتى تاع 50000. mais بنات ما ننصحكمش بيهم. كيما شوفوا هذا الموديل 195، كاين هذا الموديل ثاني 195 تاع بنوتات، كاين هذوك تاع سبايدر مان كان سعر تاعهم 365، كاين هذو les modèles 240. شوفوا كاين هذوما جايين تاع CEM ولا، شوفوا كاين فيهم بزاف les modèles. شوفوا هنا نوريكم، شوفوا كاين هذا ال blanc بال vert، كاين الموف، كاين الغوج، كاين هكا في ال rose، هذو تاع primaire وتاع CEM. شوفوا هذا السعر تاعو 290. كاين شوفوا هذا الموديل عجبني، شوفوا جاي في ال rose وفيه بزاف هكا les logos، من بعد يعني تبلاسيهم بمساك، يعني كل يوم تبدلي le thème. شوفوا هنايا في الجيب راهم كاين هذوك les logos، normalement السعر تاعو ثاني 290. كاين هذا الموديل 190. كاين هذو ال simple تاع الكبار جايين في ال noir. كاين ثاني هذا شباب 220. كاين هذاك ال rouge بال jaune normalement كان سعر تاعو 190. شوفوا هنا ثاني جاي شباب. كاين ال beige بال marron، كاين هذا ال gris ال blanc. المهم les prix يبداو من 50000 حتى ل 365. شوفوا ثاني هذا الموديل جاي rose بال marron، ثاني جاي شباب، يعني كاين بزاف les modèles. هنا نحاول نصوركم parce que راه غاشي ما قدرتش نصور à l'aise. شوفوا كاين هذاك ال marron هذو 190، كاين تاع 220. شوفوا هنا حبيت نعطيكم فكرة على كامل واش راهم ينباعوا كراطب. وشوفوا البنات والله ننصحكم اذا كانوا عندكم وليداتكم سنة اولى سنة ثانية والكتب يجوهم اثقال، ننصحكم انكم ديروا لهم هذوك تاع ال chariot، بصح شرو حاجة solide، parce que البص كيكون صغير يعني الجسم تاعو ما يتحملش وظهره ما يتحملش انه يرفد sac à dos، الثقل تاع ال sac à dos زيدي الكتوبه. يعني اللهم ديري chariot وتشريه بسومه مليحة ويكمل بها عامين 3 سنين، خير من تشريه يعني بسومه رخيصة وما يكملوش حتى العام. هنا البنات يعني كملت لكم مع les sacs à dos، قلت لكم راه عنده بزاف les modèles، راني وريت لكم اللي شفيت على ال prix، قلت لكم اللي ما شفيتش ما قلت، يعني راني فوت direct. هنا نجو للملونات، كاين ثاني بزاف les modèles يبداو السعر تاعهم من 10000 حتى ل 60000. شوفوا كاين هذا الموديل، هنا راح نوريه لكم، هذا الموديل تاعهم 60000 parce que جايين فيهم بزاف، normalement فيهم 24 واحد وجايين في la boîte والحجم تاعهم طويل. كاين هذوما normalement فيهم غير 6 كيما راكم تشوفوا ولا 10، فيهم 10 كان السعر تاعهم 50000. كاين صغار هكا كاين 20000، هذوما normalement فيهم 24. هذوما الوان مائية، شوفوا هنا ثاني فيهم بزاف les couleurs، السعر تاعهم 40000. هذو الالوان المائية، كاين الوان مائية بزاف les modèles. بالنسبة للقلم رصاصات راهم دايرهم واحد ب100 دورو، زوج ب1000 فراك، يعني كاع les modèles تاع القلم رصاص راه دايرهم واحد ب100 دورو. بالنسبة للستيلوات دايرهم ب1000 فراك. بالنسبة les cartouches تاع ال à feutre اللي يكتبوا به، هذوك normalement كنتو تشروهم 5000 للوحدة، هو راه داير قابصه وقيله فيها 12 ولا دايرها ب 18000، يعني les prix كاين بزاف حوايج منقص فيهم. المنجارات يعني دايرهم زوج ب 100 دورو، يعني 50 دورو للحبه. قلت لكم الالوان المائية هنا راهم كاين بزاف les modèles. شوفوا ديرونجيت منين كنت نصور والغاشي بزاف، يعني هذا فيديو درت لكم برك بداية في القناة جديدة، بصح باذن الله المرة الجاية ندير لكم فيديو. الفيديوهات بالتفاصيل وما نروحش غير لهذا المحل، ان شاء الله الخطرة الجاية ندير لكم جولة في تيكنو. بالنسبة للالوان المائية هذو السعر تاعهم 20,000. كاين هاد les modèles تاع ستيلويات، شوفوا فيهم 10، فيهم كاع الالوان، السعر تاعهم normalement 25,000. قلت لكم الستيلويات كاين من 100 دورو 1000 فرنك وطلع، يعني كاين حتى 10,000. شوفوا كل واحد واش يقدر. والحاجة ثانية اللي ننصحكم بها، اللي راه عندكم وليداتكم عاد راح يدخلوا تحضيري ولا سنة اولى، ما تشرولهمش الحوايج اللي فيهم بزاف الديكور، يعني attirent وما يخلوهمش يقراو، يعني يقعدوا غير يلعبوا بهم. شوفوا حوايج simples. بالنسبة للمسطارات والمنقالات وهذو العفايس كان السعر تاعهم كاع 100 دورو، يعني هذو les prix حسيتهم غير تاع بكري. دوكا ما كانش كاع ال cahier تاع 288 normalement راه دايرو 7000، ال cahier يبدا normalement عنده من 2000 وطلعي. كيما هذا ال paquet تاع ستيلوات complet السعر تاعها normalement stylo normalement ب 10,000 وقابصه ب 100,000. كاين هذو ستيلويات يعني الماركة تاعهم شابه، السعر تاعهم ب 12,000. شوفوا كاين قلت لكم ثاني les modèles تاع 1000 راه كاين ستيلويات تاع 100 دورو، كاين تاع paquet فيها 10 ب 25,000، يعني كاين بزاف les modèles. هنا نروحوا للالات الحاسبة، شوفوا كاين انواع واشكال. نبدا لكم بهذا الموديل. هذا الموديل السعر تاعو راه 10,000. بالك تشوفوا بكري كاع كنا نقراو كان السعر تاعهم 5000، وكي بداو يطلعوا كانوا 10,000، من بعد normalement دوكا زادوا، دوك عاود هو حطهم بالسعر تاع بكري. هذه الاله الحاسبة هذه انا مسميتها الغبية ب 10,000. بالنسبة لهذه السعر تاعها 40,000، وكاين تاع 50,000. شوفوا هذا الموديل كان السعر تاعو 50,000، وال simple هذيك ال noir السعر تاعها 10,000، وكاين تاع 40,000. يعني هنا حبيت نعطيكم كامل افكار. بالنسبة لهذو ال à feutre، يعني شغل يلونوا بهم عناوين ولا بزاف اللي يحتاجوهم، ماشي شرط اللي يقراو، حتى اللي يخدموا الاساتذة رايحين يلقوهم. هذوك السعر تاعهم 25,000 فيها 4. تحبي تشري بالواحد السعر تاعهم 7000 كيما راكم تشوفوا. يعني هذو ال à feutre يعني اللي يجوا ب les couleurs. هنا ثاني كاين العجين، كاين انواع واشكال، كاين اللي في les boîtes، كاين يبدا العجين من 5000 وطلعوا. هنا كاين هذا الغراء ثاني، هذا اول مرة نشوفه، السعر تاعو 30,000، يعني جاية قابصه جا هكا attirer وكاع. شوفوا كل ما يزيد الديكور ويزيدوا les couleurs راح يزيد ال prix. انا ديما نقول لكم اشروا حاجة simple وتنقصوا على رواحكم. هذاك السعر تاعها normalement كان 30 mille، هذه السعر تاعها 20 mille. هذو من la marque تيكنو. كاين هذا الموديل ثاني غير السعر تاعو 30,000. كاين هادو الموديل تاع العجين، هذا السعر تاعو 25,000. قلت لكم زعما يديروا هكا ديكور تاع قطة تاع فار تاع هكا باش ي attirer البزوز الصغار. وانا من الاحسن، انا نقول لكم من الاحسن تشرو حاجة simple باش يقعدوا يخدموا، يقعدوش يشوفوا في هذوك الاشكال. بالنسبة للعجين ثاني هذا 25,000، هذا ثاني 25,000. يعني هنا يتبدل غير le thème تاع الديكور تاع القابصه. هذا الغراء ب 9000، يعني هذاك الغراء اللي يجي يطلع هكا كيما ال rouge à lèvres. زيدوا هنا ثاني كشاو نوري لكم. هنا ثاني كاين les sacs à dos، هذه الجهة ما وريتها لكمش. شوفوا هنا كاين بزاف les modèles تاع les sacs à dos. كاين غراء هنا كبير يدير 12,000، كاين هذا الموديل يدير 10,000. يعني شوفوا راه حاط كل شيء. انا برك شوفوا البنات منين راه عندي غير ولدي، يعني غير la crèche راني نخمم له غير في الحوايج البسيطة تاع اللي يحتاجهم في la crèche، ما نخمم له في الحوايج الكبار. وانتم شوفوا الحوايج اللي تحتاجوهم، يعني اللي راكم جيتوا هنا لوهران نقول لكم ما تراطوش هنا عند بازار تاج، يعني راهم les prix تاعو ما شاء الله. واللي ما قدرتش تجي يعني انا عطيت لكم فكرة على الاسعار. بالنسبة لهذو اللوحات راه السعر تاعهم 15، يعني فيها double face. بالنسبة لهذا ال à feutre ولا normalement اسمه à feutre، السعر تاعو راه 5000. قلت لكم les cartouches تاعو القابصه complet يعني راه دير 18000. كاين ثاني هادو اللوحة جايين شوية كبار، normalement هادو 10000 parce que normalement هادو ماشي double face. هنا ثاني كاين هذا الموديل تاع العجين السعر تاعو 4000. بالنسبة قلت لكم الكايات يعني شوفوا يبداو من 2000 يعني حتى normalement لهذوك les registres الكبار وقيله حتى 15000 ولا 16000. المهم les cahiers فيهم promotion، ستيلويات فيهم promotion، كاين ملونات ثاني ارخص. شوفوا قلت لكم كاين بزاف انواع تاع ملونات، كيما هذه فيها 12 normalement السعر تاعها هنايا 30000. كاين هذه ثاني موديل واحد اخر السعر تاعها 40000. ويعني شوفوا الادوات المدرسية يتبدلوا من ماركة لماركه ال prix تاعهم، يعني كاين les marques الغاليين كيما تيكنو، كاين بزاف les marques وكاين les marques الرخاص. يعني هاني عاودت وريت لكم برك الملونات اللي وريتهم لكم المرة الاولى. même كاين اقوابس صغار. هنا كاين المداور ولا المدور ولا كل واحد واش يسميه. المهم مدور راهم يديروا 20000، وكاين هذوما اللي في السلة هكا يديروا 10000. يعني ثاني كي تتبدل كل ماركة وكل حجم، كاين اللي يجوا في القابصه رايح يزيد السعر تاعهم. شوفوا كيما هادو كان السعر تاعهم normalement 30000. وشوفوا يعني الاسعار حاولت نشفى لكم على اللي قدرت عليهم واللي ما قدرتش. يعني هنا كي راني دايرة لكم الفيديو راني مصورت لكم les prix. بالنسبة للمسطارات والحوايج يعني تاع اللي يحسبوا بهم كاع راهم 10000. المنجارات شوفوا المنجارات يبداو من 50 دورو وطلعوا، بالنسبة يعني على حساب les modèles. الممحات يبداو من 100 دورو والفوق، كاين 100 دورو، كاين 1000 فراك، كاين المنجارات تاع 5000، كاين تاع 7000 كيما هذا الموديل كان السعر تاعو 5000، وكاين simple تاع بكري كان السعر تاعهم زوج ب100 دورو. هذا الموديل تاني 7000. عندكم هذو ما غير ديكور اوسع، يعني انتي كي تجيبي ولدك ولا بنتك يشوف هذا les modèles يشهق غير على هذوك الديكور باك، يجوا يحس روحو رايح يلعب ماشي رايح يقرا. هنا ثاني كان حنوريكم هنا شوية les sacs à dos. تخيلوا نكون نصور يا كي نشوف الغاشي من بعد نكوبي la vidéo نعاود فيديو واحد اخر وهي رايحة. هنا ثاني شوفوا بالنسبة للكايات قلت لكم راه حاط stock، حاط direct بالكراطين، يعني ماهوش حاط هكا في سليلات ولا تروحي تخيري direct الكايات اللي تحتاجوهم. يعني شوفوا البنات على بالي بلي اغلبكم كاع تقولي مازال ما عطاوش لوليدي الادوات اللي يحتاجهم ولا اشري انت الحوايج الاساسيه، يعني حاولي تنقصي عليه التروسه، الالوان المائيه، القلم رصاص، ستيلويات، يعني هذه الحوايج. ولا كان عندكم ولادكم في ال primaire يحتاجوا الطبشور ثاني اشروا لهم، ممحات، منجره، هذو نقصوهم على رواحكم. ومن بعد الحوايج الاخرين الكايات وكاع يعني تقدري تنقصي غير شوية. بالنسبة les trousses كاين بزاف les modèles، كاين هذا الموديل السعر تاعو 10000، هذو كاع راهم 10000، وهذو normalement السعر تاعهم هنايا 35000. ومن بعد كاين les modèles تاع 50000 وكاين تاع 60000. كيما هذا الموديل كان السعر تاعو 50000، يعني جاية كي ال pochette، جاية كبيرة مربعه ترفد bien، ويعني جاي الشكل تاعها اشباب ما يتكسروش فيها الادوات. كاين 55 وكاين بزاف les modèles. يعني هنايا راح نختم لكم la vidéo ب les trousses، يعني هنا باش تشوفوا حبيت ندير لكم جولة خفيفة في بازار تاج، حبيت نعطيكم فكرة على الادوات المدرسيه، على الاسعار تاعهم، ونقول لكم اللي عندكم وليداتكم يعني 3 4 بسلامتهم حاولوا تنقصوا من دوكا، يعني نقصي غير 50% ويبقى لك 50% في الكتوبه والكايات. وهنا وصلنا لاخر الفيديو، نقول لكم ان شاء الله الفيديو كان عجبكم، ان شاء الله ما كنتش ثقيلة عليكم. اللي تحب هذا les vidéos نقول لكم خلوا لي في التعليقات، ان شاء الله مازال نروح التيكنو ثاني نشوف لوليدي ندير لكم جولة، وكل واحدة تحب جولة في ولاية وهران خلوا لي في التعليق ندير الخياتي وين ما نخرج نصور لكم روتينات، ولا نقول لكم ماشي روتينات، les vlogs ولا مشتريات. هنا وصلنا لاخر الفيديو، نقول لكم نحبكم نموت عليكم، تهلاو لي في رواحكم، سلام سلام.